لك 20 سنة ما تجيبش الصدقة يا شيخ. كاتب كده بشرقة تختارها. يا سلام. نعم يا علم. مدد. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. يا منجي يا رب، يا منجي باللي فيها يا رب. تاني يا حبيبي، تاني بل لا يخافون الآخرة. كلا بل لا يخافون رفقا بمشاعر الناس يا مولانا. يفتح عليك ويفتح عليك. الناس دي ما تستحملش كده والله. مدد يا رب. مدد يا سيدي. عبد الله بسم الله الرحمن لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. عايزين تعديها 055 والنبي يا سيدنا. يا سيدنا عايزين تعديها 055 والنبي. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. حبيبي عم الشيخ سعيد الشيخ منور الدنيا. حاج سعيد هو أهل التقوى هو أهل التقوى هو أهل التقوى وأهل المغفرة. بسم الله
جميل يا شيخ. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. نعم. نور الشيخ سعد. الصبح يا مولانا الناس دي بتحبك كلها. الكلام الحلو مش مشابع منه. هو اللي كاتبه. يا ولد ولد يا ولد. الله على الاداء الحلو. نعم مدد تعاليك ان شاء الله. انا اللي بقول ده الكل بيقول. يسأل أيان يوم القيامة. الله الله. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا ربنا يحميك. الحاجات الحلوه عليك يا عم الشيخ طه. دي ختمه المطلوب. صلى على النبي. الله يرحمه. الراجل طيب. صلى على جمال النبي. ينبأ الإنسان يومئذ بما بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به يا سيدنا اللهم صل على لا تحرك به لسانك لتعجل به عليك. لسه فيها والله لسه. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه
اسمع كلام الشيخ طه النعمان صلي عليه. لا تحرك بهم كمان يا سيدي. متع الناس يا شيخ طه، الناس دي كلها عمالين متع الناس. والله يفتح عليك. لا تحرك به لسانك لتعجل به صلى الله عليه وسلم. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. يا ولد يا ولد يا ولد. تعليق. اتكلم بس واطي جنب منه هناك. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. يا سلام. النبي كلها هنا عليك. جميل. سميعة. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. الله. صلى الله عليه وسلم. ما ناخدها صفيحة يا سيدنا ولا يا عم العده دي يا عم خدها صفيحة يا سيدنا. اللهم صل عليه. عايزين نسمع كل آية الوحيدة بهتيمي كده الوحيدة بهتيمي. نطحها يا سيدنا والنبي كده كل آية الوحيدة. اسمع بقى. يا واد يا بهتيمي الله يفتح عليك. تعليق. دارش ولادي جيل. ماشي يا سيدنا.
يا عم الشيخ على النبي ربنا يفتح عليك ويزيدك يا رب. كنا شحنة الله دلوقتي الله. يلا على جمال النبي اللهم اجعلنا منهم يا رب. اللهم اجعلنا منهم يا رب. النبي صلاة النبي على جمال النبي لا اله الا الله. حبة اليد دول بقى انت عارف انا عايزهم ازاي دول. 2011. يا عيني. منجي يا رب يا منجي يا رب. اسمع وصلي على النبي نعم تعالي. سلم يا رب. يا منجي يا رب. يا منجي يا رب. يا منجي يا رب. وقيل من يا منجي يا رب. يا منجي يا رب. إلى ربك يومئذ المساق يا منجي يا رب. يا منجي يا رب. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق يا منجي يا رب. منجي يا رب يا منجي يا رب. منجي يا رب يا منجي يا رب. الله يفتح عليك ويزيدك. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى
لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة ألم يكن نطفة ألم يكن نطفة من مني يمنى أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى لم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك عشان خاطر المشير الرئيس الكريم العظيم السلسلة سيدنا النبي. الله عليك يا دكتور مقرأة مصر دولة تكتب. نعم نعم يا علم. هو خرجك هو خرجك ايه الحلاوه دي يا مولانا؟ صفيها زي ما هي والله بدون نفهم الهيئة كل اللي قاعد ده قاعد عشان يسمع الهيئة كان ليس بلغت اتفاق تاني يا شيخ. العربيه قدام البيت ومش همشيها. كان ليس بلغت اتفاق. اوعى تسردنا زي ده العصر صلاجت انما الوقت لا. نعم. حد بيجي شيخ يابا أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أيحسب الإنسان أن يترك سدى نعم. أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى لم
بس جواب واحد مطروح وجد. الله يفتح عليك.